من الله عليك يا سيدي ومولاي، ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني إليك. سيدي ومولاي، فحبك جنة ونعيم، وبغضك نار وجحيم. فالسلام عليك يوم ولدت ويوم استشهدت ويوم تبعث حيا آخذا بثأرك ممن جحد حقك. مع مشاركة المباركة في ظل مدح هذا الإمام الهمام العظيم، مع شاعر وقصيدة بهذه المناسبة السعيدة، يتفضل الأخ أبو محمد الأسدي، فليتفضل مأجورا بالصلاة على محمد وآل محمد. يا آل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، كفاكم من عظيم الشر أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة له. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد. أسأل الله يا ولادة أمير المؤمنين وسيد المتقين علي بن أبي طالب سلام الله عليه. علي باسمك يرد مكروب وانتار، علي باسمك يرد مكروب وانتار، وتسكن بالقلب احزان وانتار. انت المصحف الناطق وانتار، الحرب والدين والدنيا سويه وانتار، العرش والنار والجنة سوية. المراجل ذاب بحيدر وانتخلع، المراجل ذاب بحيدر وانتخلع ضيق النبي وصهره، وانتخل خليلك بس محمد. خليلك بس محمد، وانت خلى وصلت روحه ونفس نفسه الزكية، وصلت روحه ونفس نفسه الزكية. أنا ما أطول عليكم، ما يقدر ينزل الإمام علي الموال إلى الإمام الإنسان. يا منقذ كل الأمم والهالبشر مهدي، بيك اهتديت وهلك غيرك ابد مهدي، لولتني بمحبتك ام التهز مهدي، وبنهجك صرت مهتدي وباسمك صبح منهلي، وورثت حبك ورث من والدي ومن هل غيرك يا محيي السنن يا ابن الحسن من هدي، يا الساطع على الخلق يوم الفرج من هلك، يا حجة الله يا الوارث علم من هلك، باسمك نجا من نجا وباسمك هلك من هلك، شايمت قل الفرج متنطرك لامت وسيف الوصم تانيك درعه وبعد لامت، والينطر طلعتك اهل الحقد لا متى، وش وقت نورك يشع يا ابن الحسن، لمتك سيفك رقد بالغمد لو زنجرت لامتك، يا أرض يا ابن النبي بهذا الظلم لامتك، شفيا تتنطرك على المشرع ورايا، ومصاب جدك صعب عقل المحب راية، والدين يتنطرك على الدرب عينه إلك راية، من حيث شيعة علي صارت أخبرك فرق بين الكذب والصدق بس اللحاية،
فرق ما تنهض يا ابن حيدر بسيفك لهم، فرق مسؤول هذا الوقت باموال الشعب كل رشد، ما ضايق بعمر اللحم وبحصرة الكرشة، واليوم لو سلمت بس يستقبلك كرشة. أحزاب صاروا فرق ولهم معاقل بنوا، كانوا بحصرة فلس وقصور، هسه بنوا والدين صاير لعق بس بالحكي دينهم، وتلطخت فوق ودمه من الشعب دينهم، تظهر يا ابن حيدر بحكم العدل دينهم، ما تنهض بسيفك لهم. شن تاني المهدي؟ ما تنهض بسيفك لهم، شن تاني المهدي؟ والسلام عليكم.